عفوا. بون، المزايا اللي رايحين تكتسبوهم هم اولا التغطيه الاجتماعيه اللي هي كنا درك نحكيو عليها، اللي هي لا روتريت، بطاقه شفاء. التغطية الاجتماعية بالاشتراك مع صندوق الضمان الاجتماعي لغير الأجراء، والذي يمكنهم من الحصول على التقاعد، بطاقة الشفاء، منحة الوفاة، ومنحة العجز. منحة العجز دي ما عنديش فكرة لها. منحة الوفاة لا قدر الله تتوفى، يخليو لك لابي تاعك. بطاقة الشفاء كما قلنا اللي هي التأمين عن المرض. والتقاعد اللي هي كي تحبس الخدمة خلاص بعد عمر طويل إن شاء الله، يحسبوا لك أفضل 10 سنوات وتدي لاباي تاعهم. تاني امتياز اللي هو تأمين على التجهيزات، تأمين تجهيزات الإنتاج والسيارات والشاحنات ب50% تخفيض مع مجموعة من شركات التأمين. هذه واضحة. المحلات المهنية، بطاقة الحرفي تمنحكم أولوية الحصول على المحلات المهنية عبر بلديات ممارسة نشاطكم، وهذه دوك نحكيو فيها في فيديو منفصل إن شاء الله، كيفاش تقدروا تستفادوا منهم، وين تتوجهوا باش تدفعوا على الملفات تاعهم، وش لازم ملف وكل شيء. رابعا الدعم المادي والمالي، بطاقة الحرفي تمكنكم من الحصول على قروض هيئة الدعم اللي هي لونساج، لونجام والكناك. فوالا. المزايا الأخرى، بون المزايا رقم 5 هي التكوين والتمهين. بطاقة الحرفي تمكنكم من الاستفادة من متمهنين ومتربصين مع مراكز التكوين المهني ووكالة التشغيل التابعة لإقليمكم. يعني تقدروا توجهوا حاليا متوقفين، وقفوا قبل حتى من زمن الكورونا هذا، ربي يعافينا ويعفو علينا من هذا الوباء. تروحوا تتوجهوا للعنام ولا لاداس وتقول لهم احنا نحتاج متربصين من التكوين المهني، وهم يعاونوكم باش توصلوا بهادو الناس اللي طالبين تربص. او تروحوا ديريكتومون لمؤسسة التكوين المهني وديروا عندهم اعلان بلي تحتاجوا موظفين متربصين، يسمى يتربصوا عندكم كعمال متربصين، يعني ما تخلصوهمش، وهادوم تستفادوا منهم. انك عباليش يعطيوك استفادة معينة في صندوق الضمان الاجتماعي لغير الأجراء. نتفكر بشي هو برك ونقول لكم عليه. سادسا صفقات عمومية. بطاقة الحرفي تمنحكم من الحصول على صفقات عمومية. الحمد لله.
عن طريق المشاركة في الاستشارات التي تفتح من طرف المؤسسات والهيئات العمومية، وكذا استخدام الفوترة. 7. المشاركة في المسابقات. بطاقة حرفي تمنح لكم مجال المشاركة في المسابقات الخارجية لقطاع التكوين المهني لتصبحوا أساتذة مكونين بعد اجتياز 5 سنوات أقدمية في الميدان. بعد ما تفوت 5 سنين على بطاقة حرفي تقدر تدفع كأستاذ في التكوين المهني. الإعفاءات الضريبية. كما يستفيد الحرفيون المسجلون في ميدان الصناعة التقليدية والصناعة التقليدية الفنية من الإعفاء الضريبي مدى الحياة، على أن يتم تسديد الحد الأدنى الضريبي المقدر ب1,000,000 سنتيم. وكي تعود تابع لونجام ولاكناك ولونساج تدفع نص تاع المليون اللي هو 500 دينار جزائري، 500,000 لمدة 3 سنوات. الصالونات والمعارض. بطاقة الحرفي تمنحكم حق المشاركة في كل الصالونات، المعارض، الأيام الدراسية والإعلامية محليا وطنيا ودوليا. تختلف درك حسب وطنيا ولا محليا ولا دوليا. دوليا أظن أنها تتكفل بيك، لازم الدولة، لأنه لازم فيها إقامة وفيها فيزا وفيها أمور بزاف، ما عنديش بصح محليا وطنيا بسعر رمزي 500,000 دينار جزائري إلى 1,000,000 دينار جزائري. دونك حسب البلاصة اللي رايحين تكريو فيها، لاطونت هذيك اللي رايحين تعرضوا فيها المنتجات تاعكم. وفقط هذه المزايا اللي كاينين والملف اللي كاين. وبعد ما تخرجوا بطاقة حرفي لازم عليكم تروحوا بعد 10 أيام تروحوا تسجلوا في الضرائب، اللي قريبة ليكم. دونك كاينه مديرية المالية تقدروا تروحوا لتما تسقسيو وهم يقولوا لكم وانا مديرية تاع ضرائب تابعين لها انتو، لانها مش مديرية واحدة، هي مديرية المديرية العامة المالية وتاع الضرائب، في كل بلاصة كانت الضرائب. توجهوا لمديرية المالية وهم يقولوا لكم لازم أول حاجة ديروا عندهم تصريح بالوجود، وإذا عندك ملف تاع لونجام، عندك شهادة تأهيل تدفعها معاهم باش يعطيوك التخفيض هذاك تاع الضرائب كل عام. في العود تدفع مينيموم أقل حاجة 1,000,000، تدفع 500,000. هذه هي. وتروح للكازنوس تدفع ملف صغير اللي هو شهادة ميلاد، شهادة تأهيل من لونجام إذا عندك، إذا ما عندكش مش لازمة، شهادة ميلاد وبطاقة حرفي. شهادة ميلاد، شهادة إقامة، صورة طبق الأصل لبطاقة تعريف، وسجل تجاري أو بطاقة حرفي للتسجيل في الكازنوس أو صندوق الضمان الاجتماعي لغير الأجرة. هذه هي. ولازم تدفع كل عام. العام الأول تدفع 3,240 دينار جزائري. العام هذه في الكازنوس في الضمان الاجتماعي باش يعطيوك بطاقة شفاء أول حاجة، وتاني حاجة تستفاد من التقاعد والعجز ولا حاجة زي هيك. المهم الأهم حاجة اللي هو التقاعد وبطاقة شفاء اللي هو ضمان على المرض. هذه هي. والعام الثاني تدفع 4,000,000، والعام الثالث أظن 4,000,000 وشوي.
المهم هي تزيد كل عام وتثبت في العام الثالث، من العام الثالث وروح تزيد ما عفوا ما تزيدش تزيد لأنه يعتبروك من الأول مبتدئ. العام الثاني تبدأ تلونسي في المجال، العام الثالث تعود تخلص كحرفي محترف في المجال تاعك، ومادام كملت وما درتش إلغاء الملف تاع بطاقة حرفي دونك راح تقعد تخلص كل عام 4 ملايين وشوي، وتقعد مستفاد من بطاقة حرفي تاعك وتخدم خدمتك نورمال. وخصوصا إذا كنت متيسر يفوت تخلصها باش تستفاد أنت والعيلة تاعك، خصوصا إذا كانوا عندك أولاد صغار يستفادوا من هذه بطاقة حرفي، أنك تضمهم معاك، وراح تستفاد أيضا من تخفيضات معينة كي تعود عندك أسرة. وهنا يكون الفيديو تاعنا كمل. هدرنا على الملف اللي لازم، هدرنا على المميزات، هدرنا على واش كاين وراء ملف بطاقة حرفي وراء الحصول عليها، والمزايا اللي ممكن تتحصل عليها، وش كاين وراها من ضرائب و... والكازنوس اللي هي صندوق الضمان الاجتماعي لغير الأجراء. دونك اذا شايف روحك او شايفه روحك تقدري على هذا الشيء انك تخلصي الضرائب والكازنوس، ديراها تستفادي منها. واذا مكش قادره على هذا الشيء لا انصح بها، انصح من الاول انك تدخل في مجال تحاول تستفاد منه قدر المستطاع قبل ما تدخل في الامر قانونيا، لانه لا دخلت في الامر قانونيا رايح تعتبر في الدولة ميسور الحال، وراح تقعد عليك ديون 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 ديما ديون. هذه بتجربة شخصية مني أنا، حاجة لازم تستفاد منها وتربح منها ودخل منها مصروف من بعد باش تقرر اسكو تخرجك باش تدخل يعني دخلة قانونية أو لا. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى منكم تدعموني بلايك واشتراك، وخليوا لي تعليق في أسفل الفيديو إذا كانت كاينة حاجة مش مفهومة. إلى اللقاء.